السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناة متجر ليلى. احنا اليوم في كيليز وبالضبط شارع عبد الكريم الخطابي، الوجهة إيموبل 30 باطمة حرف أ، وبالضبط عند الدكتورة آمال التويجري، أخصائية الحمية والتغذية والتخسيس وعلاج أثر الشيخوخة. ديال تبييض الاسنان. تيكون في واحد المده وجيزه دغيا تنديروه في 20 دقيقه، وكاينه اللي كتكون ضعيفه واخا تاكل ما كتعرفش منين نتوما كتعرفوا علاش هي ما كتزادش في الوزن ياك. اون ميم طون تنعطيو لي ريجيم للنساء الحوامل والمرضعات ولزياده الوزن. ايوا وحتى قلتي لي اللي ضعيفه كتغلط واللي غليظه بغات ترقى. اكزاكتومون تنحاول نشوفوا المشكل اللي عند لا بيرسون. علاش مثلا عندنا دي زاباغي تيديروا دي سوان دو فيزاج بروفيسيونيل ماشي اوردينير بحال كاع لي سوان دو فيزاج. اكزاكتومون هضري لهم ثاني شويه على تبييض الاسنان تنديروه في اون موين في جوج الحصات، كتكون في 25 دقيقه الحصه وابخي تيبقى لو ريزولطا تيدوم واحد اون اني. اخر صيحات ديال سوان دو فيزاج الفرق اللي كاين بينها وبين الاخرين سي كو هي تدير لنا واحد لو تيست ديال حيت بزاف تاع الناس وبزاف تاع العيالات كيبغيو يغيروا شويه من الجسم ديالهم، ولكن ملي تيسمعوا ديك الجراحه وهذا تبدا داك التجاعيد. انتم اللي بات صغار بات رجع 10 سنين لورا الدكتوره ياك تجي عند الدكتوره. اهلا وسهلا، مرحبا بكم في حلقه جديده على قناه الافاده والاستفاده، قناه متجر ليلى. حلقه جديده ولكن هذه المره سبيسيال ماشي محل تجاري. اليوم جبتكم لواحد العياده ديال دكتوره في اختصاصيه في الحميه والتغذيه وفي التجميل. بغيتو تشوفوا كاع لي ديتاي وحتى الاثمنه باش كتخدم لا التجميل ولا حتى الحميه. بقاو معنا في لا فيديو ان شاء الله كملوا حتى الاخر، الصراحه فيه ما يتشاف وخليو لي كومونتير زوين. السلام عليكم دكتوره امال، مرحبا بينا عندك في العياده ديالك. مرحبا مدام ليلى، مرحبا بالمشاهدين ديال قناه متجر ليلى. الله يبارك فيك، الله يكبر بك. دكتوره امال قبل ما نبداو ان شاء الله غادي تعرفينا براسك وعرفي الناس حتى هما. معك امال تويجري، اخصائيه في الحميه والتغذيه. درست لي زيتود ديالي هنا في المغرب، لا ليسونس في المعهد العالي للدراسات العليا شبه طبي بمراكش. ومن بعد درت ماستر اون نوتريسيون اي اوبيزيتي في الامريك. وابخي درت دي فورماسيون دو ميديسين استيتيك ان فرانس اي ان اسباني. دكتوره امال بالنسبه للناس اللي غيسمعوا الحميه والتغذيه اشنو هو المفهوم ديالها؟ نورمالمون الحميه والتغذيه تنعطيو فيها دي ريجيم متوازنين على حسب الناس اللي مرض والناس اللي ما مرضش. كيف بحال مثلا الناس امراض ديال الامراض داء السكري تنعطيوهم دي ريجيم اللي تيكون تيعاونهم باش ينقصوا باش ينزلوا من السكر مثلا، ولا الا كان تيطلع عندهم السكر على حسب كل واحد والمشكل اللي تيكون عنده. وكون مثلا بحال امراض القلب والشرايين، بحال لا طونسيون الضغط الدموي اللي تيكون طالع عند الناس ولا تيكون نازل، مثلا امراض الكلي تنعطيهم ميم ريجيم الناس اللي عندهم الحوامل، النساء الحوامل والمرضعات تنعاون دابا. اسمح لي كدكتوره، دابا داك الريجيم اللي كتعطيوهم بحال كيعوض لهم ولا داك الانسولين اللي كيدكوا او لا ياك؟ لا غير تيوازن لينا داك الانسولين. مثلا الا كان عنده الا كان جاي الناس ياخذوا امراض داء السكر اللي كانوا تياخذوا الانسولين تنعاونوهم باش توازن ليهم مع داك الانسولين تياخذوا. دكتوره كنعرفوا بلي داء السكري فيه بزاف ديال الانواع، واش الاختصاص ديالك كيهم كاع هاد الانواع هادي؟ نورمالمون حنايا تيكون تيب 1 ولا تيب 2 حنا كنعطيو الريجيم تيكون متطابق على حسب المشكل اللي عند لا بيرسون. يا يكون عنده تياخذ فانيد ولا تياخذ تيدير الانسولين، ممكن نعطيو الريجيم على حسب باش نحاولوا نوازنوا ليه الغذاء ديالو. يكون اون ميم طون حنا تنعطيو لي ريجيم للناس اللي عندهم مثلا امراض ديال الجهاز الهضمي، تيكون عندهم عسر ديال الهضم ولا تيكون عندهم مشاكل ديال اليرجي مثلا ديال شي ماكولات ولا شي حاجه، نحاولوا نتبعوا معاهم باش ما يكونش عندهم هذاك المشكل من بعد. يكون اون ميم طون كاين امراض ديال السرطان تنعطيوهم دي ريجيم اللي تيكونوا ابروبريي باش ما يكونش معاناه كثيره اللي تتوافق لهم مع الدواء اللي تياخذوا. يكون
اون ميم طون تنعطيو لي ريجيم للنساء الحوامل والمرضعات واللي زياده الوزن. قلتي لي حتى اللي بغى يغلط ولا اللي بغى يضعف ولا اللي ما تياكلش مزيان، هضري لهم طرق لهم شويه على هذه النقطه هذه، ركزي لهم فيها وقولي لهم كيفاش. قلتي لي قبيله حتى الوليدات اللي ما عندهمش الشهيه كيفاش تديروا هذا الشيء؟ نورمالمون الوليدات اللي ما عندهمش شهيه كنعطيو دي كونساي لي بارون ديالهم، تنعاونوهم باش يعرفوا كيفاش يدخلوا لهم مثلا مأكولات صحيه اللي هي الخضره وسط دي بلا اللي يقدروا ياكلوهم وسط الدار عندهم بلا ما يمشيو يقلبوا على هذوك لي فاست فود اللي ولاو دابا في فيتامينات على الاكستيريور. دابا الناس ولاو تياخذوا غير لي زونفون سورتو الوليدات لي بيتزا لي همبرغر داكشي، حنا بغينا نحاولوا ندخلوهم عاوتاني الماكله متوازنه صحيه في الدار عندهم. ايوا وحتى قلتي لي اللي ضعيفه غتغلط واللي غليظه بغات ترقى. اكزاكتومون تنحاولوا نشوفوا المشكل اللي عند لا بيرسون، علاش مثلا ضعيفه تنبقاو تنزيدوها دي كونتيتي اللي تيكونوا يعاونوها، سينو نشوفوا الا كانت عندها شهيه ناقصه، سينو تنشوفوا عاوتاني مع لو بوا الا كان زايد الوزن الا كان زايد تنحاولوا نعاودوا نعطيو دي ريجيم تيكون ان سويفي اليمونتير باش نعاونوا لا بيرسون باش تعاود تضعف. وكاينه اللي كتكون ضعيفه واخا تاكل ما كتعرفش منين، نتوما كتعرفوا علاش هي ما كتزادش في الوزن ياك؟ اكزاكتومون حنا دابا تنشوفوا معها تنديروا واحد لو سويفي و اون ميم طون تنشوفوا واحد تنديروا معها واحد الاستشاره تنعرفوا شنو هو المشكل منين جاي من الاول باش نحاولوا نعالجوه في الاخر. هاد الحالات هادو اللي ذكرتي لنا دابا واش نتوما الاختصاص ديالكم كتعالجوهم بالدواء؟ لا و علاش؟ حيت حنايا الدواء الا كان اون بيرسون تاخذ الدواء تيصيفطوا لينا مثلا داك لو ميدسان تريطون ديالو، الطبيب ديالو مثلا مختص في شي مالادي تيصيفط لينا تيقول لنا فوالا هاد لا بيرسون راه تاخذ هاد الدواء ولا عندها مثلا شي مشكل اللي افي سكيفي ما خاصوش يحيد الدواء. في هذاك الحاله تنعاونوا حنايا غير الغذاء المتوازن، تنعاونوا بلو ريجيم الحميه. وكاينين الحالات اللي تيكونوا تيجيو عندنا من الاول ما تيكونوش ياخذوا الدواء، يمكن ليهم من الاول نعطيوهم غذاء متوازن اللي يعاونهم على داك المشكل بلا ما يتطرقوا للدواء اون جينيرال. اي واحد جا عندك مريض بشي حاله من هاد الحالات اللي ذكرنا كيفاش تتكون عمليه التتبع ديال الريجيم ديالو؟ ملي تيجي عندنا المريض النهار الاول تنديروا التشخيص ديال الحاله، يكون بعد تنديروا معاه ان سويفي كل سيمانه ولا كل 15 يوم على حسب كل حاله. يكون بيان سور تيبقى عنده لو نيميرو بيرسونيل ديالنا تنتواصلوا معاه سوا سور واتساب ولا سور تعيطوا علينا الا كان شي تساؤل من غير دوك لي سويفي بيان سور. هي كتبقى متبعه الحاله ديالو واش كاين شي داكسون عن قرب. دكتوره هذا كان فيما يخص الحميه والتغذيه. كاين الاختصاص الثاني ديالك هو كل ما يخص العنايه بالجسم. داكور نورمالمون العنايه بالجسم تنبداو من لو فيزاج حتى تنزلوا لو كور. اول حاجه تنبداو بها هو لو سوان دو فيزاج. كاين عندنا دي زاباري تيديروا دي سوان دو فيزاج بروفيسيونيل ماشي اوردينير بحال كاع لي سوان دو فيزاج، تيكون على حساب النوعيه ديال لابو البشره ديال كل واحد. وكاينين عندنا دي زاباري اللي تيعاونونا في التخسيس ديال الجسم، تيعاونونا تيعطيو باش تكون عندك واحد لياقه بدنيه تتعاون بالنسبه للناس اللي عندهم الكرش او الجناب. بالنسبه لهاد العمليات هادو واش كيتموا بالجراحه او بالادويه؟ لا هي دي ماشين طبيعيين اللي ما تيكونش عندها اثار جانبيه وبدون جراحه. ياك بدون الجراحه اكزاكتومون تنقدروا نوصلوا لواحد النتيجه اللي تقدر تكون قريبه ديال الجراحه بدون داك لو بوست جراحه اللي من بعد تجلس في لاكلينيك ولا تخرج جوست ابخي تكون نورمال. مثلا بحال الكرش ياك اللي بغى يحيد مثلا الكرش او الجناب حتى انت اكزاكتومون كاين الكرش كاين الجناب كاين الليتين كاين اللي عنده هذا المشكل هنايا ديال الدق المزدوج. كل واحد وشنو كيكون عنده. كاين عاوتاني هنا كاين اللي عنده هنا كل واحد مشكل تيكون عنده مشكل تنحاولوا نمشيو معاه تنقادو هذاك. وبالنسبه للتجاعيد كاين عندنا بليزيور تكنيك، عندنا بزاف التقنيات اللي يمكننا نحيدوا بها التجاعيد او نقولوا نقصوا منها واحد 70% وتتكون واحد المده ديالها على الاقل واحد عامين. الناس تستافدوا حصص او تتكون في
حصه ولا جوج وتعطينا واحد لو ريزولطا النتيجه اللي تقدر تدوم عامين كما او سمعتوا اكثر. هي الحصه بالنسبه ديال التجاعيد كما سمعتوا الدكتوره قالت لكم تقدر تكون في حصه او لا جوج كتبان النتيجه، وبالنسبه للمده اللي كيبقى فيها مده عامين بحال هكا، عامين حتى 3 سنين. اييه، وتدير حتى تبييض الاسنان. Exactement. هضري لهم ثاني شويه على تبييض الاسنان تنديروه في اون موين في جوج الحصات، كتكون في 25 دقيقه الحصه وابخي تيبقى لو ريزولطا تيدوم واحد اون اني. دكتوره واش ممكن نشوفوا لي ماشي اللي كتخدمي بهم؟ بيان سور مرحبا. الله يبارك فيك. اجي نبداو نشوفوا معنا لا بروميير ماشين اللي هي ديال سوان دو فيزاج بروفيسيونيل. هادي اخر صيحات ديال سوان دو فيزاج. الفرق اللي كاين بينها وبين الاخرين سي كو هي تدير لنا واحد لو تيست ديال لابو ديال لا بيرسون البشره عاد باش تعطينا لو تريتمون اللي غادي نتبعوه. يكون نقدروا نقولوا باللي كاينه ثاني او ثالث وحده في المغرب هي اللي عندنا في لو سونتر هنايا تنديروها هي وتنتبعوها مع لا ليد باش نكملوا المشكل تنعالجوا به مثلا هذا الضوء تنعالجوا به المشكل ديال البشره. دابا هاد لا ماشينه دكتوره بحالاش كتعالج انواع البشره كيفاش؟ نورمالمون تيكون داك المسام تتكون واسعه تيكون مثلا الكلف من بعد الولاده ولا غير مع الشمس ولا تتكون المشكل ديال التصبغات اون جينيرال لي بوين نوار. لي بوين نوار حتى هما هذوك اول حاجه تنحيدوهم قبل اي سوان بيان سور. المهم اي مشكل كان في البشره بصفه عامه تقريبا. دكتوره بغيت نسولك هاد الحالات اللي ذكرنا دابا اللي كيعالجوهم هاد جوج ديال لي ماشين شحال الثمن؟ تنبداو ب 300 درهم على حسب المشكل اللي كاين وعلى حسب الواحد شنو على حسب لو بيدجي ديال كل واحد. كاين اللي تيبغي يدير غير شي مثلا تعطيه غير واحد نظاره خفيفه، كاين اللي تيكون عنده مشكل اللي غادي خصنا نتريطيو معاه. كل واحد هو ياك كل واحد على حسب شنو خصو. وكاين عندنا هاد لا ماشين ديال ليبوكافيتاسيون ديال تكسير الدهون او تفتيت الدهون. كيفاش شرحي لنا دابا؟ انا اول مره كنسمع هاد تفتيت الدهون كيفاش زعما؟ نورمالمون بواحد الموجات صوتيه. نورمالمون تنديروا واحد لو جين وتنخدموا لا بارتي بريسيز هذيك المنطقه اللي بغينا نخدموها على حسب لي سيونس وتتفتت فيها الدهون بهذه لا ماشين هذه. بحال اللي قلتي لي هنا عند الدقن اولا هنايا عند الدقن كاينه ليها تقنيات اخرين ولكن هذه سبيسيالمون هذه للجسم ماشي كامل الوجه. وكاينه لا راديو فريكونس حتى هي للجسم حيتاش من بعد الناس تيبداو تيضعفوا تيكون واحد الترهلات ديال الجسم في عند النساء تنحاولوا نعاونوهم باش نعاودوا نجمعوا داك الجسم داك الجلده اللي تنقولوا طرخات شي شويه من بعد ياك التريتمون. يكون عندنا لا راديو فريكونس ديال الوجه تنديروها للوجه والدق المزدوج شي شويه فيها حصص. كاين هذه تكون في 10 حتى 15 حصه وكاينين عندنا تقنيات اخرى تكون في حصه حتى لجوج. اييه. وبالنسبه للثمن ابتداء من 250 درهم مثلا المنطقه على حسب مثلا الكرش ولا الدروع وعلى حسب حتى الحصص اللي غياخذ عندكم. اكزاكتومون تيكون لو باك تيكون ناقص عاود. يكون عندنا لا كريوليبوليز اللي هي لإذابة الدهون بطريقه صحيه نورمالمون بالكونجيلاسيون ديال الخلايا الدهنيه. التجميد ديال الخلايا الدهنيه اللي تتكون ليليميناسيون تتكون الازاله ديال هذوك الدهون بعد 21 يوم. تنديروا الحصه حيت الدار هي نورمالمون غير حصه في الشهر. حصه وحده اللي كدار ولا تنقدروا نديروا من 2 حتى 3 حصص حيت كل حصه نقدروا نقصوا فيها من 35 حتى 40% ديال الدهنيات. كتبان لي ريزولطا تتبان الريزولطا من اول حصه. بيان سور تيكون واحد الغذاء متوازن معاها تتكون شويه ديال سبور شويه سبور ماشي عود نديروا لا ماشين هي والواحد ينعس. وقلتي لي من بعد 21 يوم من بعد 21 يوم تيخرج داك الدهن تيخرجوا مع البول. اييه. وبالنسبه لهذه واش مختصه بشي منطقه محدده في الجسم ولا الكلشي؟ لا تنديروها بزاف المناطق في الجسم في الكرش في اليدين في الذراع اي منطقه بغيتي. اكزاكتومون. بالنسبه لهاد لا ماشين هادي اشنو هما الاعمار اللي كتقدري تخدمي لهم بهم؟ نقدروا نقولوا كاع الاعمار غير تنفوتوا شويه لادوليسونس مراهقه من فوق 16 عام يمكن نديروا اي ماشين من هادو. ايوا اكيد هادشي كامل كيتم بلا جراحه بلا حتى شي حاجه. نو هادشي كلشي تيدار سطحي نورمالمون تنديروا الحصه من بعد تيخرج الواحد بحال ما داير حتى حاجه ما عندوش مشكل. المهم بالنسبه لا ريزولطا كتكون قريبه
الجراحه؟ نورمالمون تنقدروا تنوصلوا حتى ل 70% كيف تنقول في كاع لي ماشين هنايا ديال النتيجه اللي تكون قريبه للجراحه. حيت بزاف تاع الناس وبزاف تاع العيالات كيبغيو يغيروا شويه من الجسم ديالهم، ولكن ملي تيسمعوا ديك الجراحه وهذا تيخاف منها. اللهم نبقى كما انا اللهم هكا كتجي كتعالجي كتخصصي اي بلاصه بغيتي، ولا حتى على حساب وجهك بلا جراحه بلا حتى شي حاجه بحال طبيعيه. كتسمعي انت طبيعيه دكتوره؟ اكزاكتومون. وبالنسبه للاثمنه ديال الحصه ديال هاد لا ماشين هادي نورمالمون تنبداو ب 500 درهم الحصه. 500 درهم الحصه، اثمنه مناسبه. واكيد اللي جا عندك من طرف قناه متجر ليلى مرحبا، عندهم اثمنه خاصه دكتوره. ان شاء الله ان شاء الله. وكاين عندنا هاد لاباري هادي ديال بلونشيمون دونتير ديال تبييض الاسنان. تبييض الاسنان تيكون في واحد المده وجيزه دغيا تنديروه في 20 دقيقه وتعطي واحد لو ريزولطا اللي تيدوم اون اني عام. وبالنسبه كاين اللي كيبغيو مبيضين بزاف، كاين اللي كيبغيو شويه، الدرجات نتوما اللي كتحددوهم اولا الشخص هو اللي كيحدد؟ لا، الشخص اللي تيحدد الدرجه اللي بغا. تنقدروا نبداو معاه من حصه حتى لجوج حتى الاكثر، ما عندوش اضرار جانبيه وكتبقى ليه مده عام. ولكن راه خصو يحافظ عليهم ياك؟ بيان سور خاصو يحافظ، ما ياخذش اتاي بزاف، قهوه كحله بزاف. الناس تيكميو تيقدر يعاود تصفاروا ليه شي شويه قبل ديك العام، بدل ما تضرب ليه عام الا حافظ عليهم. الا بدا هكا المهم تيشرب قهوه اولا كيكمي ولا شي حاجه اكيد تتقل ديك المده. وبالنسبه للثمن ديال تنبداوها ب 300 درهم الحصه. 300 درهم. وقلتي لي حصه ولا بيجيو جوج حصص؟ يمكن نديرو جوج حصص سوغ بلاص ياك ديك الساعه نيت. اييه، حاجه الحصه فيها غير 20 دقيقه دغيا. عندنا هاد البلاصه الاخرى فيها دوطخ ماشين اللي منهم الهايفو. هي واحد لا ماشين امريكان اللي تعطينا واحد النتيجه ديال الريزولطا ديال تنقصوا بها تنجبدوا بها الوجه، تنقصوا واحد 10 سنين اللور، تنقصوا شويه لي ريدول داك التجاعيد. انتم اللي بات صغار بات رجع 10 سنين لورا الدكتوره ياك؟ تجي عند الدكتوره مرحبا. هذه نورمالمون تنديروا حصه حتى لجوج ماكسيموم، بين حصه وحصه واحد الشهر ونص. كنت تعطينا واحد الريزولطا تيبقى عامين حتى 3 سنين. عامين حتى 3 سنين تبارك الله. والريزولطا كتبان من اول حصه؟ تتبان من اول حصه، ولكن لو ريزولطا فينا تيكون على 6 شهور. تيحتاج تكون تحفيز ديال الكولاجين. تنديروا بها تحفيز ديال الكولاجين، يعني بطريقه طبيعيه، ما تيكونش فيها لا جراحه لا التحاليل. اييه. وبالنسبه للحصص ديال هادو كل حصه بشحال الثمن ديالها؟ هادو الحصص ديالهم تيكونوا شويه طالعين في الثمن، ولكن لو ريزولطا ديالو تيكون مزيانه. واكيد كما العاده الحصه ديالها مثلا تنديروها ب 3000 درهم، ولكن تكون فيها الوجه والعنق. وكما قلتي راه تدير حصه تمشي عاوتاني 3 سنين عاد باش تبارك الله. واكيد جيو عند الدكتوره قولوا لها غير من طرف متجر ليلى راه غادي تصور لكم ان شاء الله تدولي الخي كاملين. كاينه هاد الماشين هادي ديال ليبولازير فخوا. هادو تنديروها باش نعالجوا مشكل ديال السيلوليت اللي تيكون عند النساء خصيصا السريه. تنعاونوهم باش ينقصوا داك المشكل، يا كانت زايده في الوزن يا كانت ضعيفه. شرحي لهم بالنسبه للناس اللي ما عارفينش شنو هو السيلوليت، شرحي لهم انت. السيلوليت تتكون سورتو في الارداف ديال النساء، تتكون بحال ديك لابو دورانج، تنقولوا بحال الجسم ديال الليمونه. تتكون دوك التنيات خفافين تنحاولوا نقادوهم باش تكون داكشي متساوي. اكزاكتومون تيكون قاد. وبالنسبه للحصص ديال هادو حتى هي نورمالمون تنديرو دي باك ديال 8 حتى ل 10 الحصات. تكون هادي فيها الحصه شويه زايد، ولكن تيكونوا اثمنه مناسبه. وبالنسبه لهاد لا ماشين هادي شنو هو الدور ديالها؟ هادي الالكترومغناطيك. هادي تتعاون لنا باش ننميو ونبنيو عاوتاني العضلات ديالنا اللي تيكونوا ترخاو مع الوقت. النساء من بعد الولاده ولا هادي تعاوننا باش نقدروا نديروا بها الريزولطا ديالها. تعطينا 4 سوايع ديال الرياضه في مده نص ساعه. بحال مارستي نص ساعه بعد لا ماشين بحال درتي 4 سوايع ديال الرياضه. وتا هي فيها الحصص تيكونوا ماكسيموم 8 حتى قليل اللي تنقدروا نحتاجوا ليه اكثر على حسب السيده شحال تحتاج. وكاينه كذلك هاد لا ماشين اللي هي البريزوثيرابي ديال التدليك اللمفاوي.
كتعاوننا باش تقاد لنا الدوره الدمويه عند النساء وسورتو الحوامل حتى هما. هي كيفاش تدور لنا الحركه الدمويه؟ شرحي دابا الناس اللي غيتساهلوا. نورمالمون حيت هاد لا ماشين تيكون فيها واحد التقنيه ديال الضغط، تكون واحد الضغط وتيعاود يترخى باش تعاود تقاد لنا ديك الدوره الدمويه. والنساء الحوامل اللي كيكونوا رجليهم منفوخين اكزاكتومون. بالنسبه لهذه شحال من حصه؟ تقدري حصه وحده وصافي؟ لا حتى تيكونوا فيها دي باك ديال حصص. وبالنسبه للي حامله شحال من حصه كيكون لها مثلا؟ تنقدروا نديروا لها من 5 حتى ل 10 الحصص، ولا تيبان لها الريزولطات زوينه وتتخفف لها رجليها تيخففوا ترتاحي. وبالنسبه للثمن ديال الحصص ديال هاد لا ماشين هذه تنبداو ب 150 درهم الحصه. 150 درهم الحصه، اذا اثمنه جد مناسبه. دكتوره امال شكرا بزاف على كاع الاستفسارات اللي عطيتينا. صراحه هذا الاختصاص دكتوره امال بزاف الناس وانا منهم ما كنتش عارفه بلي راه كاين التجميل بلا جراحه، واكيد حتى الناس اللي كيشوفوني تا هما راه بتلقاي واحد اغلبيه يلا كيسمعوا هادشي من جديد. شكرا بزاف مره اخرى. مرحبا بكم، نورتونا، ومرحبا بالناس ديال متجر ليلى. الله يكبر بكم عندنا، وحنايا هنايا غير باش نوضحوا لكم اكثر الا احتاجتونا حنا. بالنسبه نعاود نسولك دكتوره، بالنسبه للناس اللي بغاو يتواصلوا معاك او هذا غادي نخليو لهم الرقم ديالك. خليو لهم الرقم ديال الفيكس وانسي كو البورطابل. اييه اكيد الارقام ديال الدكتوره هما اللي غيكونوا لتحت ان شاء الله. اللي خصو اي استفسار او لا بغى يجي عندها وما عرفش لادريس اكيد ولا شي حاجه، وانا اكيد من تاع العياده راني خليته لكم في الاول ديال لا فيديو، جيو عندها مرحبا وقولوا ليها جينا من طرف قناه متجر ليلى. كما شفتوا الاثمنه راه جد مناسبه، واكيد الا قلتوا لها من طرفي غادي تتصاوب معكم ياك دكتوره. بيان سور مرحبا. شكرا بزاف، واكيد لا دخلت شي ماشين جديده ولا هذا ضروري نوريوها حتى للناس. الله يسلمك، شكرا بزاف. مرحبا.